السلام عليكم، تحية طيبة مباركة في درس جديد مرة أخرى مع تعليم رسم المناظر الطبيعية بألوان الأكريليك والفرشاة. هنا في هذا الدرس ما غاديش نخطط تماما، وغادي تشوفوا الطريقة السهلة في توزيع الألوان. اللون الأزرق والبنفسجي في البداية، وشوفوا كيفاش كنحاول ندير الطلاء ديالي في لون السماء مع شيء من الميلان ديما كيف ما كتشوفوا. لاحظوا اللون مائل لأن السحب غتنعكس يعني من اليسار إلى اليمين. غنحاول نلعب باللون هنا، ما نخليش درجة واحدة، نحاول نضيف بعض الأبيض ثم نضيف البنفسجي لتحت. والإدماج خفيف، ماشي ضروري غندمج بقوة، لأن العملية ديال الحركة ديال الفرشاة ما كتخلينيش يعني نوقف باش ما ينشفش اللون. لذلك العملية السهلة ديال الإدماج كيف ما سبق لي وقلت، أحيانا كندمج بطريقة سهلة ما نخليش اللون حتى ينشف. ولاحظوا كيفاش كنسرع في تداخل الألوان أو تركيبة الألوان. كندير لون مثالي ونعاود ندير لون آخر. الفوق اللون الأسود والبنفسجي والأزرق، يعني نفس تركيبة اللونين الأزرق والبنفسجي، وضفت عليهم الأسود. ولاحظوا معايا راه التركيبة ديال الألوان هي كنغير لون أو اثنين فقط، التركيبة دائما كنرجع لها هي. الآن غنرسم سحب. لاحظوا كيفاش درت السحب لتحت مع شيء من الميلان. غنمشي على نفس الوتيرة اللي بديت بها في الأول. الفرشاة كنحاول نميلها ونسطرها باش ندير هذا النوع من السحب. ولاحظوا كيفاش بانوا في السماء. لتحت غندير اللون البنفسجي والأحمر، غنقوي اللون البنفسجي. ولاحظوا التدرج ديال الألوان. أنا غادي الآن للون الأحمر، وغتشوفوا كيفاش غادي نوصل للون الأحمر. في الأول بديت بالبنفسجي والأزرق، شوية دخلت البنفسجي، الآن ضفت على البنفسجي شيء من الأحمر. لاحظوا كيفاش كتبان العملية ديال التدرج اللوني في السماء. حاولوا تركزوا معايا في هذه الضربات، راه مهمة. ثم رسمت سحب بنفس الشكل اللي بديت فيه في الأول، يعني مائلة وفيها واحد التقويصة ودوران. الآن غنبدا في اللون الأحمر. بطبيعة الحال راني داير فيه اللون البنفسجي، الآن غنقوي اللون الأحمر. في الأول قويت اللون البنفسجي، الآن غنقوي اللون الأحمر باش يبان فيه البنفسجي ولكن الأحمر أقوى، باش تبان سحب هنا ديال لون الغروب باللون الدافئ الأحمر كيف ما شفتوا. وغنوزعوا الفوق والتحت. وهذه الدرجة الأولى ديال اللون الأحمر بتركيبة اللون البنفسجي. الآن غادي نقوي اللون الأحمر ونحيد اللون البنفسجي. لاحظوا اللون الأحمر الآن قوي جدا، لون صافي لوحده باش تعطيني الانعكاسات ديال اللون اللي درت فيه البنفسجي والأحمر على هذا الأحمر اللي كندير فيه الآن. وغادي نوزعه فوق السحب اللي درتها في الأول باش نبين انعكاس اللون الأحمر لتحت على اللون البنفسجي الفوق. دائما هذه الخطوات حاولوا تمشيوا معايا خطوة بخطوة. شوفوا الفرشاة وشوفوا عملية توزيع السحب. لاحظوا فين بديت اللون الأحمر وفين انتهيت به. الآن غنضيف اللون الأبيض على الأحمر لتحت باش ندير تدرج. شوفوا دابا الألوان كيفاش غادا كتدرج نحو الغروب. ولاحظوا اللون الأحمر كيفاش نساجم مع اللون البنفسجي واللون فوق الأسود مع البنفسجي. الآن غنضيف على اللون الأحمر الأبيض مرة أخرى ونوزعه في السحب الفوق باش تبان انعكاسة ضوئية من التحت إلى الفوق. لاحظوا وكل ما هوت كنزيد نخفف اللون شيئا ما كتبانش التخفيفة، ولكن راه اللون كيبان كيجر إلى اللون الأبيض. نحاول نوزع مرة أخرى هذا اللون الفوق بنفس الفرشاة شيئا باش ندعم السحب والرابط السحب ما تبانش كتل يعني متطايرة في السماء. وندمج بالأصبع. أنا دخلت على اللون الأحمر اللي ضفت ليه الأبيض اللون البنفسجي، ونوزعه يعني في المساحة اللي فيها اللون الأزرق باش يبان لي انعكاس ديال اللون الظل الفوق على لون السماء واللون لتحت. حاولوا
تركزوا دائما معايا في هذه الخطوات الرائعه اللي كنحاول ما امكن نكون بسيط في الشرح باش توصل لكم المعلومه. الان اللون بنفسجي، لاحظوا اللون بنفسجي لوحده خففته بالابيض، وغنوزعوا ما بين التقاء اللون الازرق والاحمر، ثم ندخل به نحو الاحمر ونطلع الفوق للون السماء باش نوزع لون بنفسجي كذلك فيه شويه الاحمر باش يبان يعني الانعكاس الضوئي حاضر والالوان تكون مترابطه، ونحاول نوزع مره اخرى في اللون الازرق مره اخرى. الان غنضيف اللون الابيض بقوه على اللون الاحمر وندير خطوط لتحت غتبين يعني الغروب. شوفوا السحب على شاكله السحب الاولى اللي درت، دائما سحب طويله ورقيقه بنفس الوتيره غنديرها لتحت باش يبان التدرج الاخير لهذه الدرجه ديال اللون. ولاحظتوا الى لاحظتوا كيفاش بديت درجه ديال اللون الازرق والبنفسجي، شويه عطيت لي البنفسجي والازرق الاسود ودرتو كظل الفوق، ثم درت اللون الاحمر والبنفسجي ودرت الاحمر لوحده وخففت الاحمر بالابيض ودرت البنفسجي بينهم. شوفوا التركيبه الان ديال التدرج في لون السماء، وغنهي بهاد السحب يعني المخططه كيف ما كتشوفوا باللون ابيض واحمر، ونكون نهيت التدرج اللوني للون الغروب على مستوى خط الافق اللي غيكونوا فيه الجبال تما كيف ما غتشوفوا. الان اللون الابيض، لاحظوا اللون الابيض غندخلوا على اللون اللي درت فيه الاحمر والابيض باش يبانوا السحب كذلك عند اضاءه على مستوى خط الافق. لاحظوا وهاد السحب الافقيه الطويله كيف ما شفتوا رائعه مع هذا التدرج. اللون الاصفر ما ننساش اللون الاصفر لانه حتى هو كيكون موجود له حضور في لون الغروب، قرص ديال الشمس على مستوى اللون الاصفر. الان اكتملت لي الصوره ديال لون السماء. نبدا في المرحله الثانيه اللي هي رسم الجبال، لون اسود وبنفسجي وازرق كيف ما شفتوا. لاحظوا الفرشاه بدون تخطيط، كيف ما قلت شحال من مره احيانا احتاج الى التخطيط واحيانا لا احتاج الى التخطيط، وهذه المساله حاولوا تفهموها لان التخطيط ماشي دائما. كتكون اللوحه احيانا بيضاء كنخطط المنظر عاد باش كنرسم، واحيانا لا اخطط. علاش؟ لان المقتضى ديال رسم المنظر الطبيعي ما كيحتاجش مني تخطيط. درت الوان السماء، الجبال واضحه باينه، ثم غتجي تلال واشجار واضحه كذلك ونمشي على العمليه. شوفوا هذا اللون ديال الجبال، عمق الجبال خففت اللون باضافه الابيض لتحت، واذكر بالتركيبه ديال اللون ديال الجبال الاسود والبنفسجي والازرق لتحت، نفس التركيبه نضيف عليها الابيض ونخففها لتحت باش يكون دائما الانعكاس الضوئي حاضر في كل تركيبه او كل عنصر من المنظر الطبيعي. الان غنجيب البنفسجي والابيض والازرق كذلك، والابيض هنا قويته وغادي ندير جبال على خلفيه هذا الجبل كبير. لاحظوا دائما يحاذي الشمس على مستوى خط الافق، وهذه التركيبه ديال الجبال كلها راه في خط الافق، نخففها لتحت كذلك باضافه اللون الابيض. دائما الحركه اللونيه حاضره في المنظر، يعني ما نمشيش بنفس وتيره اللون حيثما نعطي الانعكاس، دائما نحرك اللون ونبدل اللون. فين ما يكون الانعكاس الضوئي حاضر خاصني نبدل اللون. هنا غندير لون بنفسجي واحمر وابيض فوق هذا الجبل باش يعطيني انعكاس ديال الوان السماء الفوق، ودائما من الفوق. لاحظوا حركه الفرشاه كيفاش كنجر الفرشاه بسلاسه باش تعطيني الانعكاس. لاحظوا اللون كيفاش بان. طبيعه الحال راه الوان السماء هذيك خاصها تكون ضروري منعكسه تما، وتبين لي الحركه ديال اللون في الاتجاه ديالو باش نمشي قانوني ونمشي واقعي في المنظر الطبيعي. غنخفف باللون الابيض، اللون الاحمر والبنفسجي مره اخرى، ثم نضيف اللون الابيض وندير بعض التفاصيل في هذا الجبل لتحت
غنبدا نخدم في تلال الان لون ازرق وبنفسجي، لاحظوا قوي مع اضافه خفيفه للاسود، وغنضيف حتى الابيض باش يخفف لي اللون، لان الدرجه ديال الجبل ماشي هي الدرجه. دائما التركيبه راه ممكن ندير نفس الالوان، ولكن الكميه ديال اللون على اللون هي اللي كتغير لي التركيبه ديال اللون. الان ضفت اللون الاسود والبنفسجي والازرق مره اخرى، وشوفوا هاد الطبقه راه ماشي بحال الجبل ونفس التركيبه. كما اقول حاولوا تفهموا هاد العمليه اللي كندير في تبديل وتغيير الالوان مع نفس التركيبه، حاولوا تفهموها. لتحت غندير لون بنفسجي وازرق مع اضافه للاخضر او الاصفر، ممكن ندير الاصفر ممكن ندير الاخضر. هنا درت اللون اصفر عطاني اللون الازرق والبنفسجي مغاير تماما للتركيبه الاولى، لان ضيف لي اللون الاصفر مع الابيض باش نخفو. لتحت غتكون ثلوج، لذلك غنعمم لتحت كلها بهذا اللون. نكون الان نجزت وركبت المنظر الطبيعي بالوان الظل، عمليه سهله. الان غادي نحاول ما امكن نبدا في تفاصيل الجبل. لاحظوا اللون اللي بديت به لون بنفسجي ازرق وابيض، نفس التركيبه. نحاول نخففها بالابيض وندير تفاصيل وخطوط الفوق في قمه الجبل، غتعطيني الانعكاس الضوئي ديال الجهه اليمنى في الجبل بفرشاه الانجولو. لاحظوا دائما براس الفرشاه كنجر خطوط، والخطوط غنحاول نشابكها باش ندير مجموعه من التفاصيل ديال الجبل غتعطيني انعكاس الالوان اللي على الجهه اليمنى باش يبان الضوء على الجهه اليمنى في الجبل. شوفوا الخطوط وشوفوا العروق اللي كندير باش نحصل على هذه الاضاءه الجميله اللي غتبين لي تفاصيل الجبل بفرشاه الانجولو. نحاول دائما نخدم خفيف وبليونه وبساطه، ما نضغطش على الفرشاه باش نحصل على الموتيف ديالي، وما نضربش بجهه واحده من الفرشاه. نحاول نغير يعني الشكل ديال الفرشاه، مره بالراس مره بالجانب مره بالطرف وهكذا، باش تعطيني دائما الموتيف. نمشي للجبل اللي في الخلفيه، نضيف لي بنفسجي وابيض وازرق على الجهه اليسرى. بالنسبه للجبل غادي نحاول نحدد المستوى ديال الانعكاس الضوئي على الجهه اليسرى، واقول دائما بان حتى الجهه اللي فيها الظل في الجبال راه حتى هي فيها انعكاس ضوئي اللي غادي يبين لي داك المستوى ديال الضوء الخفيف اللي كيكون على الجهه المظلمه في المناظر الطبيعيه، خصوصا في الجبال كيف ما شفتوا. وهذا اللون راه شبيه بلون السماء، الا انني ضفت ليه شيء من الاصفر. لاحظوا كيفاش حددت الان الشكل ديال الجبل بهذه الضربات. غيبان لكم شكل الجبل 100% ملي غنضيف ليه الضربات ديال اللون الابيض. وكذلك الجبل اللي في الجهه ديالو، لاحظوا كنقسم اولا الجبل باش يبان لكم الشكل ديالو من حيث هذه القسمه اللي درت انا في الجهه اليسرى. غندير نفس اللون. شوفوا عمليه الفرشاه كيفاش كنجر اللون بطرف الفرشاه وبخفه. اللون الان تعزل، الجهه اليمنى بقات مظلمه وبين اللون، وغندير لها اللون الاول اللي بديت به اللي هو الازرق والبنفسجي والابيض مره اخرى. عمليه الفرشاه الان غادي تتغير، غنبدا نضرب بالطرف ديال الفرشاه ونجر باش يبان الموتيف. لاحظوا الموتيف، ونحافظ على دائما داك الشطر على الجهه اليمنى بوحدو كيف ما كتشوفوا، شطر على الجهه اليسرى بوحدو، باش نقسمهم ونحدد تركيبه الشكل ديال الجبل باللون الابيض في الاخير كيف ما غتشوفوا. هنا غنضيف اللون الابيض باش نعطي واحد الاضاءه اشعاع من تله على الجبل. شوفوا الجره ديال الفرشاه راه نفس الالوان، كنضيف لهم غير الابيض فقط باش تبان واحد الاضاءه في نقطه التقاء الجبال والتلال. لاحظوا كيفاش كتبان هاد الجرات. الان فرشاه المروحه واللون الابيض، ولاحظوا هاد التوزيعه اللي غندير الان باللون الابيض كيفاش غتعطي للجبال قوه، وغادي تبين المنظر ديال الجبال بقوه
تبين حتى الثلوج والانعكاس الضوئي بقوة. وفرشاة المروحة دقيقة جميلة في تحديد الخطوط والعروق. لاحظوا كيفاش كندير ونجر في الجوانب، لاحظوا جرات خفيفة وخطوط متشابكة على الجهة اليمنى بالنسبة للجبال. لاحظوا اللون الأبيض رائع في تحديد المنظر العام أو الشكل العام للجبال. وأحيانا غنضيف على اللون الأبيض اللون الأحمر باش ضروري يبان الانعكاس الضوئي ديال ألوان السماء، وهذه المسألة دائما حاضرة. الانعكاس الضوئي حاضر طيلة هذا المنظر. كذلك على الجهة اليسرى بالنسبة للجبل المحاذي، اللون الأبيض غنوزعو بشكل خفيف وندعمو باللون الأحمر اللي غندمجو بدوره مع اللون الأبيض باش يعطي إضاءة خفيفة فقط. شوفوا التوزيعة وشوفوا عملية تعريق الجبال بالفرشاة، السلاسة والليونة من أجل يعني أن أحظى بالموتيف وأحظى بالتفاصيل اللي غتبان واقعية كيف ما كتشوفوا. وحاولوا تنتبهوا ليا الألوان السماء وديك التركيبة ديال التدرج اللوني اللي درنا في الأول كيفاش عطات. هي بطبيعة الحال حتى كندير العناصر الأخرى عاد باش كيبان اللون الأول، ما كانتش باينة قبل ما ندير الجبال. الآن راه بانت التركيبة ديال التدرج اللوني في السماء بقوة، لأن الجبال بانت والألوان ديال الجبال بينت لي الألوان الأخرى. توزيع الآن ديال اللون الأزرق والأحمر والبنفسجي والأبيض. شوفوا كيفاش كنوزع بالفرشاة طرف الفرشاة باش نبين الانعكاسات الضوئية. الآن اللون الأسود والأحمر والبنفسجي. غندير أشجار الصنوبر على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى، غادا تغني لي المنظر وغتعطيني جمال رائع في هذا المنظر. ولاحظوا بفرشاة المروحة اللي كنت كنوزع بها الآن هاد التفاصيل ديال الجبل كندير بها أشجار الصنوبر، واللون الأسود دائما حاضر في التركيبة ديال ألوان الظل. ولاحظوا كيفاش كنضرب باش نحافظ على ضربات فرشاة المروحة وأشجار الصنوبر. لاحظوا كنجي بشكل هرمي من الفوق دائما صغير، كنتم جاي ونعطي المساحة لأشجار الصنوبر باش تغني لي هذيك المساحة. لا لاحظتوا راه خليت واحد المساحة بيضاء لأنني غندير اللون ديال الظل ديال الأشجار. بطبيعة الحال كنكون حاسب هذه المسألة ابتداء من الأول. وحتى نتوما المساحات اللي كتكون مثلا غتشغلها ألوان الظل ما تشغلوش نفوسكم وتملؤوها بلا ما تخسروا الصباغة وبلا ما تمحنوا ريوسكم. لاحظوا كيفاش كنملأها. الآن نعاود نضيف أشجار صنوبر صغيرة محاذية للجبال الأخرى. شوفوا الشكل ديال الأشجار، شوفوا العملية ديال توزيع الظلال ولون الظل ديال أشجار الصنوبر بفرشاة المروحة الرائعة. الآن الأشجار ديال الصنوبر الصغيرة على الجهة اليمنى للشجرة الأولى. لاحظوا كيفاش غنرابط الأشجار بنفس التركيبة ديال اللون، يعني الأسود والأحمر والبنفسجي. نحاول دائما ندير خط عمودي وندير تفاصيل على الجوانب لأوراق الأشجار. لاحظوا وضربات عمودية لأشجار على الجوانب. لاحظوا خفيفة، ندير أوراق خفيفة باش نبين أشجار متشابكة وغابة من الأشجار على الجهة اليمنى. لاحظوا غنمشي للجهة اليمنى مرة أخرى ودائما نحاول نحافظ على المساحة ديال التلال اللي خدمت. لاحظوا غنملأ الآن الجهة اليمنى بنفس الطريقة اللي درت في الجهة اليسرى بفرشاة المروحة واللون الأسود والأحمر والبنفسجي. نحاول ندير خط كيف ما شفتوا، خط بالطرف ديال الفرشاة برأس الفرشاة يكون بلسعة أو جرة خفيفة باش تعطيني الخط، ثم ضربات على الجوانب. حاولوا تلاحظوا الحركة ديال الفرشاة باش نصنع أوراق أشجار الصنوبر هنا بدقة، ونحافظ على التوازن ديال الخط العمودي اللي جاي في الأشجار. لاحظوا كيفاش كنجي مع الخطوط الآن، خط عمودي كيجي دقيق
باش نحدد الشكل بدقة لفرشاة أو عفوا لشجرة الصنوبر. كنضرب الجوانب كنملأها، لأن هذه المساحة اللي على الجهة اليمنى كلها مليئة بالأشجار، لذلك غنحاول ندير طلاء فقط بلا ما ندير الموتيف، ونداخل الشجرة مع الشجرة ونقطة التقاء الشجرة نحاول ندير الموتيف ديال الأوراق من الجوانب. لاحظوا الآن كيفاش بدا المنظر كيبان شيئا فشيئا. ثم بنفس التركيبة ديال اللون غنحاول نحدد صخور هنا في المساحة لتحت اللي درت ديال الثلوج. هذا غطاء ديال الثلوج كندير فيه اللون الأول باش نهيئو كفراش ونخدم عليه التفاصيل الأخرى. بعض الأحجار بنفس اللون نحاول نحدد اللون على الجهة اليمنى كذلك بفرشاة الأنجولو. نوزع بعض الأحجار وبعض الصخور الصغيرة وبعض الحشائش كيف ما شفتوا دائما بنفس تركيبة اللون. ولاحظوا كنعزل المساحات اللي غتعطيني يعني الانسجام مع الأبعاد في المنظر الطبيعي. لاحظوا أحجار بعيدة، أحجار قريبة، وسط. ثم نبدأ الآن في توزيع الإضاءة. الآن أولا اللون الأخضر خفيف اللي دمجت فيه الأصفر والأزرق اللي درته في الجبال. لاحظوا حاولوا دائما تفهموا معايا هذه المسألة، لأن حتى الأخضر خاصو تكون فيه تركيبة ديال الألوان اللي كاينين في المنظر، وغنديرهم في التلال اللي محاذية للأشجار. ولاحظوا الأخضر كيفاش عطى الآن اللون الأزرق مرة أخرى والبنفسجي والأبيض والأصفر. غادي نوزع الأوراق، الإضاءة ديال الأوراق بفرشاة المروحة على أشجار الصنوبر. لاحظوا الجوانب دائما ديال الأشجار كنحاول الجهة اللي فيها الإضاءة هي اللي نوزع فيها اللون، والجهة ديال الإضاءة كتكون أحيانا فوق الأوراق وأحيانا الوسط. المهم نحاول نوازن توزيع الإضاءة باش نبين الشكل الحقيقي ديال الأشجار. ثم غتشوفوا طريقة توزيع هذه الإضاءة باش نحظى بأشجار الصنوبر بين عليها الانعكاس الضوئي. ولاحظوا طريقة ديال التوزيع، ما نفوتش يعني شي مساحات باش ما تبانش فارغة. ثم الأشجار الصغيرة كذلك غندير المحاذاة على الجهة اليمنى لكل شجرة ضربات خفيفة برأس فرشاة المروحة باش تعطيني الإضاءة. بالتالي كنحصل على إضاءة رائعة وانعكاس ضوئي. ثم نمشي للجهة اليمنى نفس الطريقة، وكنضرب بطرف الفرشاة، واللون مني كيبان قوي، لون أسود مني كنعطي عليه الإضاءة كتبان بقوة وبروعة كيف ما كتشوفوا. لاحظوا العملية ديال توزيع الأوراق. لاحظوا كنحاول ندير أوراق متشابكة باش تبان منعكس عليها الإضاءة من الجوانب. وفرشاة المروحة في هاد الباب يعني دقيقة في تحديد هاد الشكل ديال الضربات في أشجار الصنوبر، كتعطيني الموتيف بقوة وكتبين لي ضربات واقعية واحترافية كيف ما كتشوفوا. نحاول نوزع كذلك في الشجرة الأخرى بنفس الطريقة. لاحظوا كيفاش كنوزع الإضاءة ديال الأوراق. نمشي كذلك الجهة اليسرى باش نضيف اللون الأبيض، نعطي الإضاءة الأخيرة للأوراق. شوفوا فين كندير اللون الأبيض فوق الأوراق باش تبان الإضاءة والانعكاس الضوئي على الأوراق، وماشي كاع الأوراق، يعني الانعكاس كتحظى به بعد الجهات فقط. لاحظوا كذلك الجهة اليسرى بالنسبة للأشجار حتى هي فيها الانعكاس. هذه المسألة نحترمها في المنظر الطبيعي، نحاول نشوف جميع الاتجاهات اللي فيها الإضاءة. والصورة خير دليل، لكت كنشوف على الصورة راها أحسن بالنسبة لأحبابي المبتدئين. وأنا حتى في الدروس ديالي كنستعمل الصورة أكثر. علاش؟ باش نحفزكم نتوما بالعمل في هذه المسألة، لأن الصورة كتعطيك يعني سهولة في التعامل مع الألوان، والصورة واجدة في تحديد الجهات ديال الإضاءة.
وجهات الظل. الآن غنمشي للصخور باش نوزع اللون الأزرق والبنفسجي والأخضر مع الأبيض بطبيعة الحال. شوفوا اللون كيفاش غنوزعو من الفوق، نخلي مساحة ديال الظل لتحت باش نحظى بقيمة اللون في الإضاءة دائما، لأنني لا غطيت اللون ديال الظل بحال ما درت والو. كيف ما غتشوفوا دائما كتبقى واحد النسبة ديال لون الظل هي اللي عاطية القيمة لهاد الإضاءة. وكنخدم دائما بفرشاة المروحة الرائعة اللي كتحدد لي هاد الموتيف بدقة. شوفوا التوزيع ديال الإضاءة الفوق باش نبين الموتيف ديال صخور وأحجار متداخلة. لاحظوا، ثم نخفف اللون بإضافة الأبيض ونديرو من الفوق على المستوى اللي بديت به في الأول فوق الصخرة. لذلك إلا بدلت اللون وعطيت الإضاءة راه باش نبين التدرج وما ندخلش في اللون اللي درت الأول كامل، كنخلي جزء منه. حاولوا تفهموا هذه المسألة حتى هي. اللون اللي درت الأول كنخلي جزء منه باين لتحت باش تبان الإضاءة من الفوق. ونوزع مرة أخرى اللون الأبيض إضافة للون الأزرق والبنفسجي. لاحظوا الآن كيفاش بدا يتضح لي المنظر. غادي نخفف اللون اللي درت فراش للثلوج باللون الأبيض، درت فيه حتى هو البنفسجي والأزرق. لاحظوا، والأخضر أو الأصفر غنضيف عليه الأبيض ونوزع توزيعة خفيفة باش نبين الدرجة الأولى ديال الإضاءة. ولاحظوا التوزيعة كنديرها بفرشاة المروحة، نوزع بطريقة مسطحة باش تبين لي الثلوج وتبين لي شكل الثلوج لتحت منعكس بطريقة رائعة. وكل ما ضفت لون آخر اللي غيعطيني الإضاءة أكثر كل ما كتبان الأجزاء في المنظر الطبيعي واقعية جدا. لاحظوا هذا اللون الآن كيفاش هيئ لي استقبال اللون الأبيض. الآن غادي نبدا نوزع في اللون الأبيض. لاحظوا اللون الأبيض كيفاش غيضفي على هذا المنظر الثلجي روعة ودقة، لأن كل ما هيئتش هذا اللون الأول والثاني ما غاديش اللون الأبيض يعطي هذا التأثير. لذلك نحاول ما أمكن نحافظوا على توازن اللوني، يعني لون ورا لون، ما نديرش لون ونسبق اللون الآخر. التدرج اللوني كيبغي كل طبقة تخدم، وانا اغلبيه طبقات راه كندير 3 أو 2 طبقات باش نبين، ولكم الاختيار يعني في استعمال 4 حتى ل5 طبقات ديال التدرج اللوني باش تبان مناظركم قويه وواقعيه. انا كنحاول ما امكن نسهل عليكم، لان الفكره هي المهم والرساله هي انكم تعرفوا التدرج اللوني ودوره في المنظر الطبيعي. غنعطي اضاءه للصخور الصغيره بنفس اللون مجرات كيف ما كتشوفوا بالفرشات. لاحظوا كذلك على الصخور باش نبينها اكثر واكثر اللون الاحمر والابيض الان باش نعطي انعكاس ضوئي لالوان السماء. الا درنا مثلا على الابيض وما بيناش هذا اللون غادي نقتلوا الانعكاس الضوئي في المنظر الطبيعي، ما غاديش يبان تماما. غنديروا في الثلوج نديروا في الاشجار ولكن بشكل خفيف لا ساعات فقط باش يبان الانعكاس الضوئي يعني فيه تنوع هو كذلك. ثم نمشي للحشائش باش ندير اللون الاحمر والبنفسجي والابيض. لاحظوا بطرف فرشاة المروحة بالراس ديال الفرشاة باش ندير حشائش كيف ما كتشوفوا غتبان الرؤوس ديالها الفوق مضيئة، وغادي نضيف لها في الاخير اللون اسود غيدعمها من الجوانب. وكنظن هذه اخر مرحله بالنسبه لهذا المنظر الطبيعي، توزيعه ديال اللون الاحمر والبنفسجي على الاشجار على الصخور كفينيسيو في الاخير. ولاحظوا هذه التوزيعه راه هي اللي غادا تشد اللون في المنظر، يعني غتشد تجمع المنظر الطبيعي باش يبانوا الالوان فيه متماسكه وتحضن بعضها بعض، لان التوزيعه ديال اللون كتجي كيف ما قلنا
ابتداء من الاضاءه اللي كاينه في المنظر. والاضاءه بطبيعه الحال راه كتكون في السماء هي الانطلاقه ديال توزيعه الاضاءه في المنظر. لاحظوا هذه التوزيعه اللي درت انا ديال اللون الاحمر والبنفسجي على العناصر اللي تحت والاشجار كيفاش عطات للمنظر. وبامكاني يعني نقوي اللون اكثر، يعني نضيف بعض الجهات اللي ما درتش فيها الاضاءه، ولكن اكتفي بهاد الالوان اللي غتكون يعني كافيه للاضاءه. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من التقنيات البسيطه الجميله الرائعه مع الشرح السهل السلس. ما تنسوش احبابي دعم القناه بالضغط على اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، وشاركوا هذا الخير وهذا العمل مع احبابكم واصدقائكم. اتمنى لكم التوفيق. اخوكم في الله مصدق بشعيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.